صباح الورد والياسمين مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا في برنامجكم اليومي الحياة أحلى، برنامجكم اللي يطلع لكم كل أيام الأسبوع ما عدا يوم الجمعة. راح نكونوا معاكم ونزوروكم كل يوم، إن شاء الله نكونوا ضياف خفاف عليكم. إذا في برنامجكم الحياة أحلى راح نتناولوا فيه فقط استفساراتكم وتساؤلاتكم واستشاراتكم النفسية والأسرية والاجتماعية. إذا المواضيع اللي راح نطلقوا لها هي المواضيع اللي عندها علاقة بالقضايا التربوية، تربية الطفل، كيفاش نديروا علاقة ناجحة مع المراهق، خاصة المراهق الصعب، ومنها عدة مواضيع: الجانب النفسي، الصحة النفسية والعقلية وكيفاش نحافظوا عليها، كيفاش نجيريو لو ستريس كوتيديان، أيضا مشاكل العلاقات، أيضا عندنا ضغوط العمل. فخليكم معنا، راح نتناولوا في كل حلقة تساؤلين من التساؤلات اللي تبعثوهم لنا، واللي راح نتكفل أنا بأني نشرح لكم المشكل وأيضا نتطرقوا إلى حلول ونصائح مع بعض. معي أنا الأخصائية النفسانية والمستشارة التربوية شريفة شعل. إذا نجوزوا مع بعض لأول استشارة، لكن خليني قبل ذلك خليني نقول لكم أنه الحياة هذه أحلى من حياتنا قاع، أحلى من حياتك وحياة أي إنسان. علاه؟ لأنه توجد حقيقة إحنا مخالفة للحقيقة اللي كاينة في رصاننا، لأنه ما نحبوش نشوفوا الحقيقة. علاش ما نحبوش نشوفوها؟ لأنه تسبب لنا ألم. نعطيكم بعض الأمثلة. إذا كنت تشوف في نفسك فاشل، فهذيك مش الحقيقة. الحقيقة أنه عندك بعض التقصير في أنك تنفض الغبار على القدرات اللي مخبية داخلك. إذا كنتي تشكي باللي انتي غير جيدة، فمش هذيك هي الحقيقة. الحقيقة أنه انتي فقط تنقصك أنك تتعلمي مهارات التربية. إذا كنت تشوف أنه علاقاتك فاشلة أو ما تصلحش تدير علاقات، فتلك ليست أبدا الحقيقة. الحقيقة أنه فقط يخصك شوية أنك تقرأ على العلاقات أو تشوف بعض مهارات العلاقات. إذن الحقيقة ديرنا ألم على بها نتجنبوها، لكن حان الوقت أنه الإنسان يأخذ زمام أموره ومسؤولية حياته ويعرف الحقيقة ويتألم، وبعدها يحوس على الحلول ويبذل مجهود في أنه يوصل بحياته إلى حياة أحلى. فيلا معايا في هذه الرحلة بإذن الله، راح نوري لكم ولا نكتشفوا مع بعض كيفاش نجعلوا الحياة أحلى. نكملوا مع أول رسالة. نحاول أني نبدل لكم المواضيع. أحيانا صحة نفسية وأمراض نفسية وكيفاش نتعاملوا معهم، أحيانا شوية تطوير ذاتي، كيفاش نديروا أهداف في حياتنا، كيفاش نحفزوا ذاتنا يعني ذاتيا ما تحتاج تحفيز خارجي، كيفاش باغ اكزومبل نربيو أبنائنا تربية صحيحة، وكيفاش نتعاملوا مع مشاكلهم. فكل مرة نبدل لكم مواضيع باش الجميع يستفاد. عندنا استشارتين، الأولى حول مرحلة المراهقة، مشاكل المراهقة، والثانية حول الطفولة ومشاكل الطفولة. الاستشارة الأولى تقول أنه عندها ابنها مراهق واكتشفت أنه يدخن، معناتها اكتشفت أنه يتكيف. فالأم يعني تعبر بكل العبارات أنه أصيبت بخيبة أمل. يعني كانت تحكي وتقول، يعني أنا نختصر لكم الاستشارات، راح تقول الأم باللي يعني أصيبت بخيبة أمل كبيرة، لأنه ابنها ضحت عليه، ربته أحسن تربية، تحملت على جاله. تقول لي بلي راهو حافظ للقرآن الكريم، تربى في المسجد، محافظ على الصلاة، لكن فجأة هذا الطفل تحول إلى مراهق، وفجأة لقاته باللي يدخن. فقالت لي باللي راهي كي صدمة. الحقيقة أولا خلينا أنه ننزلوا من بروجنا العاجية كراشدين وكمربين وكمختصين وكموجهين، غير نأمروا وننهاو هذا الأبناء اللي هما في طور النمو وفي طور التعلم. ننزلوا ونشوفوا الحقيقة بأعينهم هما، نشوفوا هذا المراهق علاش راهو يدير هكا، علاش يتكيف، وش هو الجانب النفسي تاعو، وش هما خصائص الفترة الحساسة اللي يمر بها. فالتدخين يساوي رجولة عند المراهق الذكر، لأنه بعض المعايير الاجتماعية يعني
الخاطئة اللي يتبعوها بعض الأشخاص يبينوا أنه التدخين رجولة، فهو اللي غالب هذاك وش يعرف، هذاك وش كما نقولوا حنايا وش جاتو فكرة أنه يعبر على رجولته. فالمراهق سواء فتاة أو ذكر محتاجين جدا أنهم يثبتوا باللي راهو من هذاك الجنس، معناتها الفتاة تحب تبين باللي ما عادتش طفلة وإنما راهي ولات امرأة، والذكر أيضا يحب يثبت ويبين باللي خلاص ما عادش طفل صغير وإنما أصبح رجل. فلذلك لازم أولا نفهموا احتياجات المراهق. أنا علاش بني راهو يتكيف؟ أكيد فالحل تاع المشكلة جامي يكون بحل المشكلة مباشرة، وإنما يكون بمعرفة الأسباب والتعامل مع الأسباب، فمباشرة تحل المشكلة. لازم نركزوا على مربين كمربين وكأباء على أسباب المشكلة، على ما هو كائن، معناتها على المشكلة اللي راهي كاينة، ما نركزوش على ما يجب أن يكون. معناتها كان من المفروض اني ربيتك تربيه صالحه ما تكيفش، كان من المفروض انت خيب ظني طاطاتي طاطا. الوغ هنا خلاص راهو يتكيف، رانا قدام مشكله يلزم لها حل وما يلزم لهاش بزاف تأنيب. فكي تكون عندنا مشكله مع المراهق ناخذ بيده ونديه الى الحل والى بر الامان، ما نبقاوش ننبو فيه ويبقى هو في دوامه هذاك المشكل كما هنايا عندنا مثال التدخين، ويبقى في دوامه هذاك المشكل شهور وسنوات. الوغ بيتيتر هو ما عرفش يخرج من هذاك المشكل. فهنا الحل انه حنايا نشبعوا له احساسه ونثبتوا له ونحسوه انه حنا نشوفوه كراجل، باش ما يحوسش على ظواهر وسلوكات أخرى تبين له باللي راهو راجل. أول حاجة هي المسؤولية. صدقوني المسؤولية بالنسبة للمراهق الذكر هي أكثر حاجة تقوي له شخصيته، تخليه يكون رجل صالح في المستقبل. كما نقولوا تمتص له هذيك الطاقة الزائدة تاع المراهق وتوجهه في التوجه الصحيح، فما يكونش عنده الوقت أنه مثلا يكون يروح مع رفقاء السوء ولا يدخن ولا يعني يكون عنده فراغ أنه يدي طرق أخرى. فإذا أعطيت للمراهق مسؤوليات، مثلا نعطيه له جزء من ميزانية البيت ونبعثه يقضي، ولو أنه أول مرة يقضي ولا ما يعرفش ولا كواكسسوا، مهما تكون النتائج أكيد شخصيته وأهمية ابني أكيد أكبر. فالمرة الأولى ما يعرفش، مرة ثانية الثالثة من بعد يولي متمكن. نعطيه مسؤولية خاوته الصغار، خاصة إذا كان شجار بين الإخوة اللي على رأس بعضهم، ألغ نعطيه له مسؤولية خاوته الصغار. فهنا واش راح ينتج عنده إحساس أنه هو راجل ومسؤول على خاوته الصغار، شغل نخليه يحس باللي راهم في رقبته. ألغ هنا راح يتكفل بهم وراح يقوم بواحد الدور اجتماعي هو يصبو أن يقوم به ولا يلعب هذا الدور الاجتماعي مستقبلا كرجل. فهنا رانا ندعموا له هذا الرجولة اللي راهو كي يصبو للوصول لها عن طريق الأدوار الاجتماعية اللي هو دور الأب، دور الأخ الأكبر، دور الزوج، دور المسؤول في العمل ولا دور العامل، ودور يعني الأدوار الاجتماعية المختلفة اللي تنتظره في المستقبل كرجل. أيضا عندنا أمر مهم جدا جدا في تربية ولا في مرافقة الذكر المراهق، هي إدخاله للرياضات القتالية. الرياضة هي أسلوب تربية ناجح وفعال جدا جدا، ويحمي أطفالنا، ينمي شخصيتهم، يقوي ثقتهم بنفسهم، يعلمهم كيفاه يتعاملوا مع الآخرين ويتواصلوا مع الآخرين، يعني يتوجدوا باش يكونوا راشدين في المستقبل. وأيضا تعزز الرجولة اللي هو أصلا يحوس عليها، ولا الذكورة اللي هو أصلا يحوس عليها في الدخان. أمر مهم آخر نذكره لكم أنه أبنائنا المراهقين ماشي دايما عندهم الحل، وإنما أحيانا قاصرين ومش قادرين يحلوا المشكل وحدهم، خاصة في البداية وين يكون عندهم تأنيب الضمير والخوف من عقوبة الوالدين.
ففي مرة من المرات جاني مراهق يدخن معه باباه، بعد ما باباه كان يعامله بالعنف، وبعد ما عاقبه لسنوات طويلة الابن مازال يدخن. فقال لي كآخر ورقة وكآخر محاولة جبته لك ليك، فلعل وعسى واش قريته على التربية وعلم النفس ربما ينفع ابني. يعني باستهزاء وكأنه موش مآمن، يعني بقات له آخر حاجة قال لك نديرها وخلاص. فالمفاجأة أنه المشكل كان أبسط مما تتوقعوا. كي سكت الأب بدأ المراهق يتحدث على مشكلته، على مشكلة التدخين، وباباه يسمع لأول مرة باباه يسمعه. فقال لي بكل بساطة أستاذة راني حبيت نحبس الدخان لكني ما قدرتش، ما عرفتش الطريقة الصحيحة وما لقيتش شكون يساندني. فالأب هنايا يعني انصدم، أول مرة يسمع هذه الجمل من ابنه، لأنه أصلا ما كاش يخليه يهدر وكان مباشرة يردعو ويعاقبه. هنا عطينا برنامج يعني كان باش ينقص التدخين تدريجيا، هذا ما كان، وفي خضم 3 شهور كان المراهق تخلص نهائيا من التدخين. لو إن شاء الله نكون فدتكم، ونمر مباشرة للرسالة الثانية. نجوز للرسالة الثانية. هي عندها الطفل الأول يقرأ في الابتدائي، راهي تشكي أنه عنده نقص الثقة بالنفس والخجل، يعني تقول لك باللي منعزل، ما يحبش يلعب مع الأطفال، ما يعبرش على نفسه، ما يهدرش، ويحشم مثلا كي يعطيه حاجة ولا هكا باش يبان قدام الناس يخجل. الحقيقة أنه هذه المشكلة، مشكلة الخجل، هي ما هيش مشكلة يعني في الصغر، ما هيش مشكلة خطيرة ولا كبيرة، وإنما تعالج ببعض المهارات البسيطة التربوية. فهنايا خليني نقول لكم أنه الله سبحانه وتعالى يخلق الإنسان بثقة بالنفس مرتفعة جدا، بل مثالية 100%. ومن بعد واش يصرى؟ التصرفات اللي يتلقاها هذا الطفل ولا الأحداث ولا الظروف اللي يعيشها من في المنزل مع الآباء ولا في المحيط الدراسي، فهي اللي تبدأ تنقص له تدريجيا في الثقة بالنفس، وخاصة إذا كانوا بعض الأخطاء التربوية اللي يعني شوية اللي قاصحة كما نقولوا، راح يأثروا بزاف على ثقته بنفسه وتقديره لنفسه. لكن مادام المشكلة هذه في سن مبكر فعادي جدا تعالج ببعض التصرفات البسيطة. يقول الله سبحانه وتعالى: وخلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فهنا راه يهدر على جميع الناس من دون استثناء. فالله سبحانه وتعالى يقصد أنه خلق كل الناس بثقة بالنفس عالية جدا، بصحة نفسية وصحة جسدية وصفات شخصية ممتازة جدا، ونسبتها يعني مثالية 100%، لكن تبدأ تنقص مع الوقت. فما نستغربوش أنه نشوفوا طفل في ترامواي ولا في البيس يغني أوتفا وكأنه ترامواي راهو فارغ، ما يدير حساب لوجود حتى إنسان، ما يخجل، ما يتحرج من صوته أو من تصرفاته. علاه؟ لأنه عنده ثقة بالنفس مثالية ونموذجية. لكن مع الأساليب التربوية الخاطئة أنه ننتقدوه ونظلوا نلوموه على أخطائه، ونظلوا أي حاجة يديرها اقعد لا ما تتحركش، فيفقد الثقة في تصرفاته، يفقد الثقة في تفكيره، يفقد الثقة في أي حاجة تخصه. وهنا وش يبدأ يدير؟ يتعلم وكأنه يتبروغراما من دار جديد، يبرمج على أنه التصرفات قاع اللي يديرها غير مقبولة اجتماعيا، سواء عند الوالدين أو سواء في المدرسة أو العائلة الكبيرة أو الأصدقاء أو يعني عند المجموعة يعني اللي راهو عايش فيها. فهنايا تبدأ تنقص ثقته بنفسه وينقص تقديره لنفسه. هنا وش نديروا مع الطفل؟ أولا نقص الثقة بالنفس أو الخجل الزائد عند الطفل
يجي من المبالغة في النقد واللوم. معناتها أول حاجة أنه نوقفوا الأسباب اللي هي أنه نتوقفوا نهائيا على تأنيب الطفل، على أنه باغ اكزومبل كي يهدر قدام الناس نبخسوه نقولوا له مثلا راك غلط، ولا اسكت انت صغير ما تهدرش قدام الناس، ولا المهم الوالدين ولا الأم هذه نراجع فقط تصرفاتي مع طفلي، اسكو راني نبخس فيه وندير له ردع وندير له تثبيت لهذوك السلوكات اللي راهو يتصرفهم آليا ولا لا. نتوقف على هذا التصرفات. ثاني حاجة نبدأ نشجعه ونبدأ نمدحه في أي حاجة إيجابية فيه، نمدحه سواء يعرف يرسم، سواء مثلا كي يدخل الحذاء تاعو ينحي يحطه في بلاصتو، على أي حاجة تافهة صغيرة نمدحه. فهو هنا وش يعاود يبرمج بصفة إيجابية، معناتها يعاود يآمن من دار جديد باللي هو عنده قيمة، باللي تصرفاته مقبولة ومرغوبة ومليحة، وباللي هو إنسان عنده مهارات، عنده جوانب إيجابية كثيرة، ونحاولوا أنه نقصوا شوية اللوم. ثالث حاجة أنه ندخلوها إلى مختلف النشاطات المتنوعة، سواء نادي الرسم، ربما مدرسة قرآنية باش يحفظ القرآن، ربما نادي رياضي. فهذا وش يخليه يتفاعل مع الناس، وبالتفاعل مع الناس راح يزيد تقدير الذات، ومنه تزيد الثقة بالنفس. والثقة بالنفس هي جزء أو هي نتيجة لتقدير الذات العالي، لأنه تقدير الذات هو عبارة عن القيمة اللي يشوف بها الإنسان نفسه. فإذا الإنسان يشوف نفسه أنه قيمته كبيرة، فراح تكون أوتوماتيكمون ثقته بنفسه كبيرة، فهو واثق. ثقة بالنفس معناتها واثق في كل ما يخصه، سواء أفكار، معتقدات، آراء، تصرفات، حتى ولو يكون يعني مخطئ. فالمعالجة تاع هذاك الخطأ تكون باللين باش ما تكسرش هذيك الثقة بالنفس وما تكسرش تقدير الذات. والعكس، إذا كان تقدير الذات منخفض، فالطفل يشوف أنه منبوذ، يشوف أنه مرفوض، يشوف روحه أنه مكروه، وكل حاجة فيه تكون مكروهة. لذلك تشوفوه ينسحب، ما يقومش بتصرفات كما اللي تعنتاجه تاع أقران تاعو، سواء في المدرسة ولا مثلا في العائلة، ولا إذا عنده خاوته قراب ليه فلاش. فهنا بالمقارنة معاه، يعني بالمقارنة في الملاحظة فقط، ما نقولولوش بلي أنا نقارنه، فأببخي بالمقارنة نعرف اسكو الطفل تاعي راهو عنده خجل ولا زايد هذاك الخجل، ولا خجل طبيعي. يعني أببخي نعاود نحاول نقارن مع أقرانه، لأنه مهما كان طفل صغير يكون عنده بعض الخجل من الناس البالغين، ولا مثلا من الغرباء. فهنايا إذا كان عنده خجل كبير، هنا نديروا معاه هاد لي زاستيوس. الوغ اذا كان لي زاستيوس تاوعنا ما نجحوش، اكيد لازم نتدخلوا عند اخصائي، لانه الاخصائي هو اللي يكشف لي السبب الرئيسي وراه. لانه احيانا الانسحاب هذا الاجتماعي تاع الطفل، وانه ينعزل على الناس، خاصه اذا صارت فجاه، فهنا نفهموا انه كاين حدث هو اللي كان نقطه فاصله، وكاين الفتره اللي قبله والفتره اللي بعده هي اللي خلاته يولي خجول. اذا زاد الخجل فجاه، فهنايا لازم نبحثوا على السبب. فلربما يكون مثلا في المدرسه المعلمة تاعو بخصاتو قدام زملائه كامل، ومثلا عايراته بلباسه، ولا مثلا بمستواه الدراسي ما عرفش يقرأ القراءة نص في القراءة وعايراته، ولا مثلا ضحكوا عليه زملائه. فما تستهينوش أبدا أبدا بهذا التفاصيل الصغيرة اللي تصرى في حياة الطفل، فهي توصل لدرجة أنه تسبب له صدمة وتسبب له شرخ في الصورة الذهنية تاعو. معناتها يولي الصورة الذاتية تاعو يولي يشوف روحه تتقزم هذيك الصورة تصغار. ومع الأسف الشديد هذه الصورة إذا كما تعالجتش وما تحسنتش راح تبقى معاه الى الكبر، وكي يكبر يولي غيتيسو، معناتها جابد روحه ما يحامي على حقوقه، ما يؤدي ادوار في المجتمع، ما تكون عنده وظيفه يعني اللي يملاها ويكون متاكد من لي كومبيتونس تاعو. الوغ بزاف حوايج اللي ممكن يؤديو يعني نتائج مش مليحه تؤدي الى الخجل هذا. وأيضا بالنسبة لصدمات الطفولة يعني
لا تستهينوا بها. اي موقف صغير يجي يحكي لك عليه الطفل صديبون على نسبة الوجع اللي هيتوجعوا، فإذا كان الطفل ما توجعش ولا ما ديرونجاهش هذاك الجست هنا عادي. لكن إذا كان الطفل توجع ولا مثلا جا حكالك ولا بكى ولا مثلا تغيروا سلوكاته ملفة، مثلا الابن تاعك يضحك أمام أشخاص معينين فجأة ولا هذوك الأشخاص جاب روحوا عليهم، ما يحبش يقعد معهم، ما يحبش يهدر معهم، إذا جاو يحضنوه ولا يرفدوه ما يحبش، فعرفي أنه هذا الأشخاص هما السبب، سبب قلق هذا الطفل، وهما اللي ربما داروا له حاجة مش مليحة. أيضا نحاول أني نشجع ابني في المنزل على أي نشاط. النشاطات الحقيقة كثيرة، فمثلا على سبيل المثال الطبخ في المطبخ، مهما تكون الفتاة صغيرة ندخلوها معانا ترفد حاجة تحط حاجة، المهم هي تحس باللي راهي تأدي في دور معين، باللي راهي تأدي في دور كيما الدور تاع الكبار، فتحس بأنه عندها قيمة عالية. كل ما هذيك القيمة تكبر في عين نفسها، كل ما تقدير الذات يكبر، كل ما الثقة بالنفس تكبر، كل ما اندماجها في الحياة يكون أحسن. أيضا بالنسبة للطفل يقدر الأب مثلا ياخذه معاه كي يروح يقضي ولا يدير أي مثلا لي كورس تاع لا جورني كش ما يرفد معاه، ولا يمد له يخلص يشري يعطيه الدراهم يوقف معاه هو واقف يقول له خلص. فكل هذه المهارات البسيطة جدا، هذه لي جاست صغار صدقوني يديروا فرق عظيم في نفسية الطفل. ولا مثلا الأم تكون تهدر في الهاتف وتقول باللي هو راه يسمع في غرفة أخرى، تقول باللي أنا نعول على ابني ولا بنتي فلانة وما نتقلقش من هذه الحاجه باسكو على بالي بلي يعرفوا يديروها، ولا نو انا ولادي عاقلين متربيين نورمال نقدر نديهم معايا لهذاك المكان. فشهاده الام ومدحها للطفل امام الاخرين بزاف بزاف دير له فارق. ان شاء الله نكون فدتكم في هذا الموضوع، نتلاقاو ان شاء الله في الحلقات المقبله مع مواضيع مقبله، وتفكروا دائما انه الحياه احلى.